السلام عليكم، صباح الخير عليكم. دايما معايا ملاق البلاستيك اللي هو جابوني. جيناكم اليوم مع السلعة تاع رمضان. هيا طلعونا live ام المؤنسات الغاليات، صباح الورد. طلعونا شوية live. مارا مارا اهلا بيك. سيري الله يبارك يبارك فيك مارا مارا. ام سيف اهلا بيك. صباح النور، صباح الورد. بسم الله. نبداو ب l'électroménager. جبنا لكم هذا طاس تاع jus، la marque ميتي سمارت. هذه une marque allemande راكبه في الجزائر ومليحه بزاف، يعني jamais شكاولنا منها. ها دارت 590. ها طاس تاعو زجاج، وهي de préférence يكون زجاج باش ما يتاكسدوش، par exemple كيما القارص ومعاه لي ترحي القهوة و les épices. 500 واطا ويدور. كاينه هذه juteuse، كاين هذه ثاني، هذا 600. Bon هذا ال batteur كاين 420 فيه 450 واط، وكاين تاع 300 واط داير 350. ما كتب لنا ربي ما شرينا والو، ان شاء الله رمضان الجاي. المهم الصحة والهنا برك، رضا ربي وخلاص، الحمد لله يا ربي. ماهمش الناس كل شراو. كاين هذا هاو فيه bras، فيه ال fouet، وفيها هذا mini hachoir. هذا داير 450 فيه 200 واط، وتاع ال bras تاعو تمام بلاستيك ماشي inox. كاين كيفو وهو inox داير 650 و700 واط، ماهوش 200 واط كيما الاخر. اها كاين هذا ويتونا، هذا داير 780 700 واط، فيه شوفوا فيه ال fouet، فيه ال bras mixeur، فيه batteur، وفيه هذيك اللي ترحي la purée وذاك، وفيه l'hachoir. كاين هذا ثاني، هذا bras برك 700 واط، ال bras تاعو inox 480. كاين هذا ثاني 480، وكاين هذا 450. كاينه هذه الرحايه تاع les épices والقهوة والزجاج والحجر وترحي كلش. ال meuble تاع 120 تاع الحطب جبتوه ولا مازال؟ مازال، وكي يجيب يحط لكم live. كاينه هذه ال cocotte، la cocotte الساحرة هذيك كما يقولها الجابوني. l'hachoir تاع l'inox شحال؟ l'inox non عندنا زجاج. كاينه هذه الرحايه تاع اللحم 1150، وكاينه هذه 995. كاين هذو les panineuses، هادو les modèles بزاف و les prix ثاني مختلفين. كاينه اللي ترجع شوية شوية، كاينه اللي تكون panineuse وحدها. l'hachoir جبنا زجاج 450 ملتي سمارت 300 واط، double lame 1.5 لتر. كاين هذا الطاجين électrique دار 480، ساهل لل nettoyage، القطر تاعو 30 سنتيمتر، فيه résistance كي تسخن بزاف déclencher، simple opération، تما ساهل للاستعمال، ساهل وديروا فيه واش تحبوا، même يدير طيبي فيه الكسرة، les crêpes، تشوي فيه اي حاجة. كاينه هذه juteuse 750 يتخرج الكشور وحدهم وال jus وحده. هذا ال bouilloire زجاج، شوف وفيه ال LED bleu. ها ها 650. même تحطوه فوق ال potager يجي باهي présentable. نجيو لا محمد رسول الله لل pétrin. هذه ال pétrin multi smart 2000 واط 12 لتر، pétrin وحدها ما معهاش les opérations، تما ما ديرش des autres opérations. مثلا تلقاو معاها البريشه نتاع الرحيه تاع اللحم، والله هذه وحدها. ها استناو تشوفوا. هذه تاع 12 لتر ديال 6 ملايين و 3 pardon 3 ملايين و 600. يعطيكم الصحة عائلة العملاق، أهلا بيك. 100 هي ما تعطيهاش كالفري، عطيها الأخرى. هذه 727 150 ألف. هذه فيها 6 لتر 6.5. bon هذا طاجين طيبي فيه عادي، تشوي فيه. شوفوا فيه هذوك الخطوط هذوك، و même يهز وثقيل الله يبارك. 550 طاجين carré. وكاين هذو ثاني، هذو صغار شوية عليه. هذا 250، هذا 360 طاجين gros modèle rond 25. كاينه هذه l'aspirateur، هذه 1550 chargeable، تحكم 40 دقيقة كي تشارجيوها وتنحيوها من الكابل وتخدموا بها عادي. وحكمكم الهبال ولا مزال؟ هادو les cocottes simples aluminium، صح حاجة مليحة. كاينه تاع 9 لتر دارت 780، كاينه تاع 7 لتر دارت 700. الله يبارك. بقداه ال pétrin عاودي يا رجعي دوك تلقيني، يعني قلت لكم les prix. كاين هذا service à table تاع 26 pièces. شوفوا ال motif تاع الطباصه اللي فيه 26 بياسه. استناو نشوف لكم ال prix. 980. هادو تاع البلاراس، هادو تاع les épices. كاينه في ال noir، كاينه في ال rose، كاينه gros modèle، petit modèle. كاينه هذه هذو les chopes داروا 90 على بعضهم. هذو الغريفه والفناجل تاع الحليب 15000 12000. هادو كان حاطهم 250 رجعهم 150 او صولديهم. شوف هادي saladier وهادو les sets ramequin. تشوفوني بديتكم تشوفوا. هذه ال saladier، هذو les ramequins. شوف راهم solde ونقص فيهم 100. شوفوا هذه السكريه ديروا فيها المكسرات. شوفوا شبهيونه simple beau. يا اختي كومونديت عليكم بعثتولي ولا لا؟ لا والله غير راني موجده les commandes، مازلت ما خرجتش les bordereaux، ما تزيدش برك، سامحينا برك صرانا عليها تاخرنا. هادو 120 تاع la vinaigrette وزيت الزيتون. شوف هذا قلت لكم 120. هذه porte-serviettes زجاج 20000. هاد les ramequins تاع ام وليد كما يقولها جابون، هادو 30000 برك 6. هادو 30000 6 تاع دوم. واش تحاوسيني نخدم. اختي عايشك، الخزين تاع الكوزينة تاع الحطاب كاينين في الحانوت ولا حتى نكومونديو باه تجيبو؟ كي يجيبهم ويحط ال live مدام. هذه bonbonnière 100,000. شوف كاينه هذه ال bonbonnière 85. وهذو الطياس تاع البن زجاج قداش سميه؟ 30,000 والكبيرة 40,000. هذو الفناجل. جسية جا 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 جا. شوف هذو 75 6. les prises هكذا الغرفة تاعهم. قديه الغرفة؟ وهام الغرفة 80,000. هذو 80 والاخرين 75. ولا غير باهيين. 265. هذا 14 تاع 3 فناجل، وهذا 285 normalement six six 45. وهذا تاع هذا 250 فنجان واحد بصح وحاجه مليحة. شوفوا كيفاش مقريفيه باش تعرفوه بلي d'origine تلقاوه مقريفي. شوف و même باهي هكذا style. طيب حمص الزبدة فيها صفارة سكر. كاين هذا 275 تاع 3 وفيه les couleurs. كاينه هذه porte-épices تاع الحطب 370. bon هذا 12 فنجان داير 280. هذو les thermos 650 700. كاينه هذيك كحلة 1250 سيراميك هذيك. وشن هي ثاني؟ هذو الكيسان 125. هذو البلارات صغيرونه 60، اللي اكثر منها 85. تقدروا ديروا فيهم واش تحبوا، مشروب الديتوكس هذاك ديروا فيهم même الحبوب واش تحبوا. عندكم قدره تاع الفخار تاع شربه. قاسنا وحده فريدة. هذو les coupe-glace. شوف coupe-glace 30 سنتيلتر 90,000. هادو 6. كاين هذا الموديل 95. شوفوا واش باهي، ما يدي موديل واش يعني ما نقولوا تاع عمر. كاين هذه ال carafe تاع فلامينغو دارت 95. كاين هذا الموديل تاع les ramequins، هذا قداش داير؟ 95. بصح حاجة مليحة. كاين هذو الكيسان دايروا 125. هذو الطوال اللي كنتو تشوفوا في القصيرين تاعهم يهزوا قد قده. كاين هذه تاع الجوزية والمكسرات ديروا فيها واش تحبوا. شوفوا صغيرونه هذه 8000 للوحدة، فيها الموف فيها ال rose فيها ال blanc. كاينه هذه تاع الدبشه بقاو 4 حبات 45 للوحدة. واش هي ثاني؟ نجيو العالم المقالي قبل. شوفوا هادو 50,000 الفناجل الشفافين هادو. هذا البريق 160 190 pardon. شوفوا تاع طروادي هذا. بسم الله نبداو العالم المقالي. هادو دوك نروح للطباسه نخلص المقالي juste نروح للطباسه. 75 85 تاع لي القطرة تاعها 24 سنتيم، اللي القطرة تاعها 26 سنتيم. ام local بصح حاجة مليحة يعني، ما تغسلوهاش بال lave-vaisselle برك، ديروا لها lave-vaisselle silicone ولا شمخوها وديروا لها الاخر تاع الحطب، مغرفه تاع الحطب بصح كملكم. هادو les coupe-glaces 85 6 ام عندهم التيت. هادو 130 بصح هادو 60. عم الزبيره عم الزبير les ventouses transparentes كاين، وكاين هادو اللي هي فيهم هذا ال dessin يصلحوا الاولاد يهزوا 3 كيلو، هادوك يهزوا 2 كيلو. الطاويت 130 3. كاين هذا 100,000 تحبوا ديروا في الكوزينة في salle de bain واش تحبوا. كاين هذا الموديل تاع les coupe-glaces، شوفوا bon prix 65 و même style. شوف تحوسي؟ ال chargeur ديتي ال chargeur في البيرو تاع الكرا. شوفوا هذه البرمة 650، هذه 680، وهذه 750. نجيو المقالي هذه 200، هو نتاع التركم ثقيلة. شوف المقله هذه تاع Kitchen Chef هذه 220، وحاجه مليحة ثقيلة. هذه 100,000، هذه local pancake individuel ولا تقليو فيها البيض الاولاد. هذه 185، هذه 120 تاع les crêpes، هذه 350، هذه كبيرة وثقيله. كاينه هذه 220، شوف صغيرة بصح ثقيلة الله يبارك تسخف، والكبيرة تاعها 250. شايفينها من قبل. presse burger هذه تقدروا تحطوها طول فوق. كاين هذا الطاجين 100,000 والصغيرون 80، حطوه فوق ال plaque. طيب كل شيء والله بيتزا تاع طاجين واش تحبي. هسناو نديكم للطباسه. شوفوا هذا ال service كبيرة، هذا داير 750 به بال support بكلش. هذه حليب القهوة 650. نديكم للطباسه. هذا 45 تاع زيتون صغيرون ولا حميس. هذا البريق 200,000. هذا طبسي plat 48. Bon هذا طبسي تاع شوربة، هذا كيما نقولوا تاع قداش الواحد 60,000. هذا طبسي l'ovale صغيرون شوي 68. بسم الله. هذا 80,000 تاع بربوشه. ديال 45 بالواحد. وهذا تاع الشوربة الكبير 85. service حليب وقهوة شحال؟ 170. شوفوا دوك انا هذا 50، هذا كبير شوية تاع الشوربة. هذا صغيرون تاع الحميس 42. هذا تاع زيتون شوية صغيرون. هذا 52. هاني عطيت لكم les prix دوك نتوما قيموا قداش حابين.